السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة المدرب تي في. اليوم راح نشوفوا كيفية إنشاء بريد إلكتروني جيميل. دونك كومون كريي ان ميل افيك جيميل، وراح نشوفوا صدر السهولة لإنشاء بريد إلكتروني جيميل. دونك هنا باش نكريو جيميل لازمتنا نافيغاتور، صافي متصفح للويب. دونك لازمنا كونيكسيون ولازم متصفح. دونك بارمي لي نافيغاتور اللي نعرفوهم عندنا جوجل كروم، كاين انترنت اكسبلورر، كاين اوسي فايرفوكس تاع موزيلا، وكاين سافاري. هادو هما اللي يستعملوهم بزاف، من الاكثريه راهي ما بين فايرفوكس وجوجل كروم. دونك هنا برك راح نستعملوا فايرفوكس برك. فوالا. دونك الواجهه تاع في الواجهه تاع فايرفوكس. دونك حنايا راح نحوسوا على نقدروا هنا نكتبوا gmail.com. دونك gmail.com ونكليكيو على اونطري. دونك راح تجينا الواجهه تاع جيميل. دونك هاي ليك. دونك طري سام. دونك حنا باش نفتحوا كونت جديد، دونك كري ان كونت، سواء نكليكيو هنا ولا هنا سي نفس الشيء. دونك نكليكي. دونك وهنا il nous demande le prénom et le nom. وهنا تبان لكم باللي صدير بالك الناس ما باسكو هذا كون جا برودوي فرونسي كانوا يبداونا بالنون ومن بعد البرينون. دونك سا سي سيستيم فرونسي اللي رانا هنا نمشيو عليه، الوغ كو سيستيم امريكان سي الاسم ومن بعد اللقب، سي فيرست نيم لاست نيم. دونك والواجهه هذه نقدروا نديروها بالعربيه بالانجليزيه كيما نحبوا، وكي لا حبينا نبدلوا الواجهه. دونك انا راح نبدل برك باش تشوفوا، ونعاودوا نوليو لهاد كريي فوتر كونت جوجل. دونك هنا راهو بالفرنسيه، راح نروحوا وحبينا حنايا هاي ليك بالانجليزيه. دونك انجليش يونايتد ستيتس. هناكم تشوفوا فيرست نيم لاست نيم. دونك هاي بالانجليزيه. نروحوا بالعربيه. دونك نهبطوا حتى لتحت هاي ليك. دونك العربيه، وعندنا الواجهه بالعربيه. دونك حنا نوريو لكم باللي سا اكزيست، وانتوما كيما تحبوا تكريوها بالعربيه ولا بالروميه ولا. دونك وليت الواجهه البرينون. دونك احنا جو في ميتر مون برينون. لو نون دو فامي. دونك لو نون دو فامي انا جينيرالمون نكتبوه ماجيسكول، ستادير هادي من بكري باش نديفيرونسي. النون دوتيليزاتور. دونك هنايا راح نخيروا ان نون دوتيليزاتور اللي رايحين تكونيكتاو به. دونك هاديه. ومن الاحسن ستادير واحد يخير ان نون دوتيليزاتور مليح، باسكو هذا قلت لكم باللي راهي شغل راهي شغل اون كارت ديدونتيتي. باسكو جي فيو انايا سور سيرتان واحد لي زيميل، واحد مسمي روحو زورو، واحد طوطو، واحد بيبيشا، هكذا. ستادير او موان ميم في لي زيميل شويه سيريوس. ستادير كيما نقول لك هذه نصيحه تاعي. دونك اون فا كري باغ اكزومبل حنا رايحين نخيروا بوبكر بوان ميشري ونزيدو اون دات برك، باسكو بوبكر بوان ميشري راه محكوم. ها كون نخيروا باش تشوفوا بوبكر بوان مي. دونك راكم تشوفوا هنايا في النون دوتيليزاتور راني خلطت ما بين الماجيسكول والمينيسكول. في النون دوتيليزاتور ما يهمش، صدير تكتبوه بالماجيسكول بالمينيسكول، الخلوطه تخلطوا، سي توجور لا ميم بيرسون. دونك سي توجور لو ميم ايميل. دونك هذا جو سي كي ليكزيست باسكو سي ديالي هذا بوبكر بوان ميشري. راح تشوفوا باللي راح يقول لي باللي اكزيست. دونك المود باس راح نخيروا ان مود باس. دونك لازم المود باس يكون اكثر بلوس دو 8 كاركتير، اكثر من 8 احرف، ومخلط فيه لي شيفري الاحرف والاعداد. دونك هادي. دونك هنا لازم نعاودو نكونفيرميو، ماشي لازم يكونوا كيف باش رانا سير بلي حنا اللي كتبناه وما نغلطوش فيه. دونك هاوليك. دونك هنايا في سويفون الا كانت الاحوال كلش لاباس راح يجينا دونك هذا راح نقولوا له نو با اونجستري. هنا يقول لي سو نون دوتيليزاتور اي ديجا يوتيليزي اي سي ان اوتر نون. دونك هذا ليوتيليزاتور هو اكزيستي. انا هنا راح نقول له 2020. هذا دونك بوبكر بوان ميشري 2020. دونك
المود باس هو وروحوا سويفو. دونك فوالا سويفو. هنايا راح نقول له هنا برك نو جامي اونجستري، هذا سي فايرفوكس. هنا او يقول لي نيميرو دو تليفون فاكولتاتيف، ستادير نيميرو ماهوش اجباري. كاين في بعض الحالات راح يقول لكم باللي لازم كي يكون صادير سي شغل سي كا بار كا. دي فوا راح يقول لكم باللي يعطوا لي النيميرو تليفون ونبعث لكم ان كود باش نعرف باللي نتوما وهذاك يجيكم هذاك الكود دخلوه. دونك هذه مي الا استعملتوا فايرفوكس هكا فايرفوكس، ما الا سمعتوا استعملتوا جوجل كروم دي فوا راح يدوموندي لكم هذه. مي في فايرفوكس وهذيك دونك نيميرو تليفون هذا فاكولتاتيف ماهوش اجباري. هذا الواش يصلح سيتادير قلت لكم باغ اكزومبل واحد ينسى المود باس، واحد يقدروا يبعثوا له ان كود باش يعاود المود باس. ولا كاش صادير دي فوا تكون هنا ورحت لمديه اكزومبل وفتحت لتما صادير الكونت تاعك ولا التم باسكو بدلت جهه، راح يقول لك بلي راك بدلت جهه اسكو انت ولا ماشي انت. دونك لاسبي سيكوريتير بيان صادير بيان ريفليشي كيما يقولوا. دونك هنا حنخليوه فارغ. هنا لادريس دو ريكوبيراسيون، ستادير هنا دون لو كا وين الى ستادير نسيت المود باس واش من ادريس تريكوبيري بها. دونك نصيحه صدير حنا واحد يكري بروميير ادريس جيميل هادي، ومن بعد سوا يحط النيميرو سوا كيزيد يكري باسكو تقدروا تكريو كيما تحبوا. كي تزيد تكري واحد اخر تحط باللي لادريس دي ريكوبيراسيون هذاك اللي كريتو. سيبوزو انا نكري ديجا واحد اسمه المدرب تي في اروباز ولا ات سي كلمه واحده اروباز جيميل بوان كوم. دونك هذا دون لو كان ننسى المود باس ولا راح نقول له ريكوبيري عاود اعطيني لو نوفو مود باس ولا رينيسياليزي المود باس بهاد لادريس جيميل هذه. دونك on va mettre une date de naissance on va dire باللي فيكتيف. دونك 22 خيرو جانفي 72. اوكي دونك هنا سكس اول دونك هادي وهنا سويف. دونك فوالا هنايا سي لي ريغل دو كونفيدونسياليتي وهذيك. دونك جينيرالمون ما صادر ما واحد ما يقراها مي اون في كونفيونس اي اون فا لوي دير جاكسبت. وهنايا رانا كرينا نوتر ادريس ميل وراح يدينا مباشره الجيميل تاعنا. Donc là, on a vu la facilité de créer une adresse mail وتقدروا تستعملوها. دونك راهو يشارجي في الانترفاس تاع جيميل وتكون ستادير اونورا دوطر لوسون ان شاء الله اللي راح نكسبليكيو ستادير الانترفاس كيفاش نبعثوا نوفو ميساج، كيفاش نبعثوا لبليزيور بيرسون، كيفاش نطاشيو ان فيشي كيفاش. دونك هنا راح يقولنا ان تروك دو بيانفونو ويقولنا على لافيشاج. اسكو لافيشاج حنا اون فا غاردي بار ديفو بور لانستون ونقولوا له اوكي سيليكسيون ان افيشاج. دونك هاو لافيشاج برينسيبال. الا كنت جزتو على جوجل كروم راح ليكيب تاع جوجل كروم تبعث لكم ان ايميل باللي مرحبا بكم وهذيك. دونك فوالا هاو الايميل تاعكم. وهنا كوم انا لا بروميير ليتر سي بي دونك حط لي البي اون فيرا ان شاء الله بلو طار كيفاش نزيدو التصويره كيفاش دونك هادوما كيفاش نزيدوهم وفي دروس اخرى ان شاء الله. دونك هنا سي boubaker.mesheri 2020 gmail.com. دونك هذا هو ماتون باش نخرج منها. دونك اي جو في دي كونيكسيون. دونك بعد ما شفنا كي خرجنا من اون سي ديكونيكتي من الكونت جيميل تاعنا راح نشوفوا كيفاش اون سو ريكونيكت. وهاد الخطره راح نستعمل نافيغاتور جوجل كروم برك باش تشوفوا هاك ولا هاك كيف كيف. دونك جو لونس جوجل كروم. دونك هاوليك. دونك سي ابوبري لا ميم انترفاس. لا سول ديفيرونس سي كو جوجل عنده خاصيه ليه سي كو جوجل في لا باج الاولى تاع جوجل يا اوكين بوبليسيتي. دونك هذه جو بونس قلناها. دونك جاتنا الانترفاس راني في جوجل كروم. دونك
et je fais donc نكليكي هنايا على جيميل. دونك جيميل. دونك هنا راني قبيله يوتيليزيت فايرفوكس تاع موزيلا دونك كوم نافيغاتور. دركا راني مع جوجل كروم. دونك هنايا يقول لي كونيكسيون اكسيدي ا جيميل. دونك نكتب انا قبيله الا شفيتو سميناه دونك سي بو باكر. دونك قلنا تكتبوا ماجيسكول مينيسكول ما يهمش. ميشوري 2020. هنايا اوني با اوبليجي باسكو رانا في كونت جيميل كاين غير اروباس جيميل. دونك سي با لا بين نعاودو نكتبوا اروباس جيميل. دونك سي سا سفي اوتوماتيك تكتبوها سي با فو مي دونك سا سير ا ريان نكتبها. دونك هنايا سويفون راح يدوموندي لي المود باس. دونك سويفون راح يقول لي المود باس. ندخل المود باس. دونك بيان سيزيسي فوتر مود باس. جو في سيزير المود باس تاعي وندخل الكونت تاعي لو بلو نورمال دو موند. دونك راني في الكونت جيميل. و اون فوا كو جي ان كونت جيميل دونك اون فوا كو جي ان كونت جيميل رايحين تشوفوا دونك هاوليك ليكيب بيانفوني اي تو. دونك هنايا او نيفو دي زابليكاسيون جوجل اللي يسموهم ابليكاسيون جوجل ستادير سي لي سيرفيس. دونك هذا سي لو كونت تاعي. هنا رايحين نشوفوا في حصه واحده اخرى كيفاش نبدلوا لافيشاج لا فوتو. دونك هذا recherche on n'a pas besoin d'être connecté. Maps كيف mais YouTube pour c'est-à-dire déjà le fait qu'avoir une adresse Gmail. La chaîne تاعنا YouTube c'est elle est déjà واجده كما يقولوا. Maintenant pour s'abonner par exemple pour s'abonner المدرب TV ou là donc il faut avoir une adresse Gmail. Il faut être connecté. Donc هذه كيف Play Store كما يكونش عندكم une adresse Gmail vous ne pouvez rien faire. Gmail, les contacts aussi, il faut avoir un compte Gmail pour gérer les contacts تاعكم. Google Drive c'est pour stocker. Donc نحكيو عليهم هادو plus tard بصفة شوية plus en détail. Un agenda c'est pour les événements, les calendriers, les fêtes et tout. هذا traduction on n'a pas besoin de. هذا c'est pour mettre les photos تاعكم. Donc aussi on a besoin de connexion. وكاين plus كاين d'autres. Donc on aura l'occasion نحكيو عليهم هادوما كامل. Donc voilà. Maintenant pour sortir donc on va se déconnecter le plus normal du monde. Donc ان شاء الله كان هذا الدرس في حسن ظنكم وان شاء الله تكونوا من لي زابوني تاع المدرب.com. دونك فو كليكي سور ابونين ان شاء الله. وان شاء الله الخير مازال قدام. هذا راه شغل سي ان ترونسفير دو كومبيتونس. دونك ربي يقدرنا وربي يوفقكم والملاقات ان شاء الله في الدرس القادم بحول الله. والسلام عليكم.